صباح النور يا الحباب، مرحبا بكم في قناتي، قناة يومية نينا. صحة رمضانكم وعشيركم بالصحة. اليوم راح نديكم معايا لإفطار رائع وراقي جد راقي في القصبة العتيقة. ما كاش منكم اللي ما يعرفش la Casbah d'Alger. Donc شوفوا الله يبارك هذيك la vue اللي هي تطلع على la baie d'Alger. Donc يعني الافطار تاع اليوم كان جد جد مغاير. L'endroit تاع اليوم كان vraiment spécial، يعني من الجهة، يعني من الجانب الثقافي تاعو، من الجانب المعنوي نتاعو. اللي هنا كنا لحقنا قس قس مع الفطور كالعادة، نجرو باش نلحقو. Donc صورت لكم شوية شوارع القصبة. اليوم رانا رايحين لسطح البهجة. Donc سطح البهجة هذه كما راكم تعرفوا القصبة فيها بزاف ديور، دار شجور، دار البركة، دار، كاين بزاف ديور اللي يديروا فيهم افطار، des agences كارينهم يديروا فيهم افطار. يعني وكل دار عندها التاريخ تاعها، عندها يعني الطابع التراثي، الطابع الثقافي والتراث تاعها. Donc كل دار عندها l'histoire نتاعها. Donc كي نقولوا القصبة نقولوا التاريخ، نقولوا يعني المجاهدين، نقولوا الناس، ناس زمان، نقولوا يعني بزاف des souvenirs. لهنا سييت يعني ال maximum نصور لكم شوية. لهنا كنا لحقنا عند الدار، déjà رانا نسقسيو في هاد le monsieur، قلنا له وين جاية دار سطح البهجة. Donc شوفوا الله يبارك، شوفوا هذوك الاحياء، يعني واش نقول لكم اليوم، قلت لكم تاريخ. شوفوا الله يبارك. Donc كما قلت لكم كاين بزاف ديور اللي يديروا فيهم افطار، يديروا فيهم يعني سهرات رمضانيه، يديروا قعدة شعبي، يديروا. Donc كما راكم تشوفوا لحقنا الله يبارك juste لقينا كامل les tables bien dressées. شوفوا هذيك la décoration. Donc c'est un endroit magnifique و nostalgique كيما نقولوا. Donc كانوا les tables كامل bien dressées، الحالة بزاف نقية، الحالة propre. كان يعني افطار تقليدي وعاصمي 100%، يعني حتى الاطباق اللي يديروهم راهم يديروا اطباق تقليدية. Donc احنا اليوم كانوا دارونا طاجين زيتون. شوفوا الله يبارك هذيك la vue ترد الروح. انا كان لقيت ما نبعدش منها، من البالكون هذا ما نبعدش من قدامه، vraiment la vue هايلة. Donc ما يخفاش عليكم بلي l'agence هذه احنا كنا لحقنا شوية retard، donc ما قدرناش نديرو معاهم la visite. هما قبل ما يطلعوكم باش تفطروا يدوكم يديروا une visite، يديروا une petite visite في شوارع la Casbah وكذا باش عادة تطلعوا الفوق على سطح البهجة. Donc حنايا malheureusement ما لحقناش على la visite، لحقنا directement على يعني وقت الفطور. شوفوا الله يبارك هذيك la décoration، وكي يزيد يطيح الليل واحد la vue واش ما نحكي لكمش. Donc انا صورت لكم كامل معايا، restez branchés. صورت لكم يعني منيو تاع الافطار، صورت لكم السهرة الرمضانية، صورت لكم يعني المقبلات والتحليات اللي كانوا حطوهم لنا في السهرة. Donc كيما راكم تشوفوا الله يبارك هذيك la vue الهايله اللي ترد الروح، اللي الانسان vraiment يتخلوى بها. Parfois الانسان لازم يهرب على كامل الناس، يهرب على الحس، يهرب على المشاكل، لازم الانسان يعطي شوية، يمد لنفسه des moments de détente اللي يخلوه يرتاح. لازم الانسان يعني يخدم على الراحة النفسية نتاعو. Donc كيما راكم تشوفوا لهنا كنا لحقنا لقينا محطين لنا التمر، حاطين لنا اللبن تاعهم بزاف بني ما شاء الله، دايرين لنا les salades، بوراك تاعهم trop trop bon. حميص. قلت لكم المنيو تاع اليوم يعني ما كانش gastronomique كيما العادة، ولا كان ما بيش انايا اللي فيه des grillades، ولا كان menu simple، يعني اكلات اللي يقدر الانسان ياكلهم في اي منزل جزائري. يعني الحاجة اللي تميز الفطور في هاد l'endroit c'est que يعني كل حاجة simple، la simplicité، كل حاجة simple، ماشي كيما في les restaurants gastronomiques، لازم la tenue exigée، لازم كدا، لازم كدا، لازم واحد l'étiquette. لهنا لا لا، لهنا كل حاجة شغل تحسوا روحكم في دار مانكم، تحسوا روحكم يعني l'endroit هذا يردكم بسنوات وسنوات للور. كيما كنتم تشوفوا les plats traditionnels، يعني كل حاجة simple، كل حاجة simple et propre. يعني الحاجة اللي لفتت الانتباه تاعي بلي كل حاجة كانت propre، كل حاجة في مضربها. كنا كعائله وحده، يعني بارطاجينا la table déjà مع une famille ما نعرفوهمش، mais. كنا شغل عائلة واحدة. لهنا كانت جازت الفطور، ويعني جابوا لنا قهوة، ومن بعد جابوا لنا، راكم عارفين كاين surtout الرجال كاين بزاف اللي يشربوا القهوة كحلة، donc من بعد جابوا لنا لاتاي يجوزوا هكا. و chaque table عندها واحد هكا serveur اللي لابس une tenue traditionnelle، كل واحد واش لابس، donc يجوز يسربي لكم، يتهلا فيكم، يجيب لكم واش تحتاجوا، كي تحبوا تزيدوا يزيدوا لكم. donc راكم عارفين رمضان كاين اللي ما يشبعش، كاين اللي يحب ياكل مليح وما يتسحرش، donc كل واحد وكيفاش طبايعو. لهنا كنا السهرة كانوا جابوا لنا هاد القلب اللوز، الله الله، لاتاي تاعهم بزاف بنين مشحر الله يبارك. يعني ما نكذبش عليكم، انا لو كان لاتاي ما يكونش شباب السهرة تخسر لي ال moral، يطيح لي، parce que ما يخش عليكم انا الحليب والقهوة ما نشربهمش، donc نشرب غير لاتاي. alors نحب لاتاي يكون يعني في بلاصتو، يكون كيما يحب الخاطر، وكما كان الحال كان لاتاي بزاف مشحر، وكنت شربته مقابله هاد la magnifique vue. لهنا كانوا بسم الله عادة راهم بداو يوجدوا لنا في السهرة، داروا لنا سهرة بالآلي الله الله. donc كانت كاينة تاني anniversaire، كانت كاينة anniversaire. ليكم تستمتعوا بهذا المقطع البسيط ونعاود نولي لكم. كيما راكم تشوفوا يا الحباب، donc انا عطيتكم كامل les détails اللي تحتاجوهم concernant يعني الافطار. la formule هذه كانت pour 4000 دينار normalement la personne pour les adultes، 400 الف للكبار، الصغار والله ما نكذب عليكم. donc يعني روحوا sur انستغرام راكم تلقاو la page تاعهم تاع سطح البهجة. لهنا كنا خارجين في الليل كيما راكم تشوفوا الله يبارك، ويعني الحالة كانت sécurisée، كانت vraiment sécurisée، و même تلحقوا ما تعرفوش الدار ولا تخافوا ولا كدا يبعثوا لكم ال guide، يبعثوا لكم ال guide يدخلكم ويخرجكم يعني حتى ال parking، même لقينا parking وين نقاريو. donc يا الحباب la vidéo تاعنا لحقت للنهاية تاعها، نقول لكم صحة فطوركم وتهلاو في رواحكم، الى الملتقى، سلام.